يا اهلا وسهلا بالشباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اليوم نلعب War Thunder، دبابة الليوبارد 1. طبعا ما اعرف دبابة الليوبارد 1، scope مالته فد شي، المدفع مالته فد شي، الذخيرة مالتها من فد شي، 350 400. خطة نروح هنا نسيطر على الرسبونات مالتهم. هاي الخطة راح نسوي التقدم ونوصل ان شاء الله النقطة ونقتلهم. انا ما اطلق اذا ما اوصل مكان السيطرة مالتي او الكمبرة، حيث ما اعطي مجال العدو بعد يفتر عليه ويسوي flank. okay وصلنا. okay ثواني افتح عليه اذا اتاكد من عنده. okay هاك اخذ هاي، ما مات. okay try again، هسه مات، ماكو شي هناك، ناهن ماكو اي شي هناك، هناك شي هناك مسافة الحب الله. جبته تقريبا. لا اخطأت اني استعجلت. قيس المسافة شوية. ذاك واحد 1300. جيب دق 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 دق. ايش طلعت له واحد من الكرو بس. جبته تمام. عشان نستعمل شوي هنا. شنو طيارة؟ okay ماكو حركة هنا. ذاك واحد من 48. ايش المسافة شوي هنا؟ لا شيء. اكو شي هناك. محرك؟ اي محرك. يلا لا بس بمحرك، محرك شي زين. هسه مات. ابوي 48 اسرائيلي مدري ما داخ وينه. ذاك واحد اي 6 اعتقد. اي اي 6 برج. لا شيء. ذاك صغيروني جاي عليه، مو صغيرون، دفاع جوي. مات. okay ذاك ب 48. حط اشارة مقري من هنا، هو لا يقدر بيهم خطية. ما شوف اي حركة لحد الان. ذاك واحد بال BTR. لا ليش وقفت؟ ليش وقفت؟ تكت له لشيء بس من وقف خرب عليه الطلقة مالتي. كان المفروض ما يوقف. محرك؟ لا والله حتى محرك ماكو. okay براي 6 مات. براي 6 وال BT شرد من عندي. كم هذا الشيء مزعج يعني الصراحة، لأنه مستمر بالحركة كان ميت. ذاك ب 48. engine اعتقد. Okay مستر 48، او ما داخ. Critical driver احترق. خذ هاي من مات. ذاك واحد لاخ يختفي ويطلع. Okay 1300، خلص الذخيرة، اطلق. وقف، يلا لا بس بالوقفة. هسه الذخيرة سيئة هاي. ضربوه ما يموت، ما يضيم. شو اسوي له؟ شوفوا هسه مات. حلو، بما انه مات هسه نشوف، والله نشوف هدف ثاني غيره. ذاك واحد، نقيس مسافة على الف. Okay T 44، هسه مات بال T 44. حلو، ذاك الاخ هناك. Okay easy kill. ابو ال object الفضائية، لا object 22، 120 عفوا مو 22. قد مسافة من هناك قتلوه. Nice، خش flank. مو 7 kill، لا بس بي 7 kill. لا تقدم بعد شوي زيادة. تمام. اها بعيدات حبيبي، بعيدات بعيدات. عاش علم العراق ابيا. ذاك شنو ذاك؟ طقيتهم بالدهن. صار صوت BTR، صوت دفاع جوي. ذاك اللاعب قد المسافة منه أكثر من 300 و 1700. حلو يلا. Okay 1700. تعال تعال بال BMP. انا اخسر صدق. لأن نخسر يا رجال. لا والله حنفوز، بس يكون ما يموت هذا نقدر نفوز. 1700 اختفى بعد ما شفته. ذاك ضيق، بس انا اسمع صوت رشاش دفاع جوي قريب عليه. اختفى بعد ما يطلع بال BMP. كان بيت مانيكل survivor. حلو، heavy metal hero وعاش.